يفكر الجناح الدولي المغربي حكيم زياش لاعب الدحيل القطري الاعتزال الدولي بعدما بات خارج حسابات المدرب وليد الركراكي مدرب المنتخب المغربي، حيث يفضل عليه العديد من الأسماء التي تنشط في الدوريات الأوروبية الكبيرة. وأكدت مصادر مطلعة لموقع المغرب سبورت إن حكيم زياش وفي حال عدم استدعائه لمعسكر المنتخب المغربي في مارس المقبل قد يعلن النجم المغربي حكيم زياش اعتزاله اللعب دوليا بعد مسار جيد مع الأسود، خاصة في تصفيات كأس العالم بروسيا ثم نهائيات كأس العالم قطر. وأضاف المصدر ذاته بأن مكانة حكيم زياش داخل المنتخب الوطني المغربي باتت مهددة في ظل تراجع التنافسية وغيابه عن الرسمية في العديد من المباريات بعد الأزمة التي حدثت له مع فريقه السابق غلطة سراي التركي منذ كأس الأمم الأفريقية الأخيرة في ساحل العاج. وختم المصدر ذاته بأن وليد الركراكي من الصعب أن يدرج اسم حكيم زياش ضمن قائمة المنتخب الوطني المغربي في المعسكر المقبل، حيث يفضل عليه العديد من اللاعبين الشباب، وهو الأمر الذي بات يتفهمه اللاعب نفسه.